السلام عليكم اخوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كلشي مزيان، كلشي مع جولة الدراجة الهوائية في مدينة تيزنيت. كتشوفوا معايا هاد الجولة هنايا في هاد المدينة هادي، صيفط ليها تقريبا دابا يومين هادي وانا في هاد المدينة هادي. شوفوا معايا في هاد الشارع هذا انا غادي فيه بالدراجة الهوائية دابا 7 الصباح هادي في هاد الشارع هذا، شارع خاوي. ما تنساوش إلا عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة وبارطاجيو هاد الفيديو، ديروا لايك للفيديو، خليو رأي ديالكم في التعليق في هاد الفيديو اللي جاتكم هاد المدينة هادي. باش نزيد نعطيكم فيديوهات في هاد المدينة هادي كتشوفوا معايا. نخليكم حتى الفيديو جديد في هاد المدينة ولا في مدينة أخرى في المغرب. تشتركوا في القناة وبارطاجيو القناة. شوفوا معايا الشارع خاوي هاد الصباح هذا.